الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم. كلمة مختصرة. شكر الله لجمعية الدعوة والإرشاد بأبها تنظيم هذه الكلمة في هذا المسجد المبارك، وشكر الله لإمام هذا المسجد ومؤذنه وجماعته خيرا، ونسأل الله أن يزيدنا وإياكم من فضله، وأن يزيدنا وإياكم حرصا على طاعته ورضاه جل جلاله. أيها الأحبة، الكلمة هي عن البيت الصالح، ونسأل الله أن يجعل بيوتنا وإياكم بيوتا مؤمنة، لأن هنالك بيوت مليئة بالإيمان ولو كانت ضيقة على أهلها في مبانيها، لكنها فسيحة بالإيمان بالعمل الصالح، مليئة بالسكينة والطمأنينة. لماذا؟ لأنه يذكر فيها الله. ولهذا يقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم: مثل البيت الذي يذكر فيه الله والذي لا يذكر فيه الله كمثل الحي والميت. وما الفرق بين الحي والميت؟ فرق شاسع. فكذلك البيوت أيها الأحبة، البيوت المليئة بالإيمان، بالحرص على الطاعة، القائمة على التقوى. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم، والله لا يهدي القوم الظالمين. ولذلك أيها الأحبة، كان لزاما على كل إنسان أن يشكر نعمة الله عليه بأن هيأ له بيتا. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يحمد الله عز وجل كل ليلة على أن هيأ له هذه النعمة. ماذا كان يقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم؟ كان يقول إذا أوى إلى فراشه: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، وكم ممن لا مطعم له ولا كافي ولا مؤوي. أنتم ترون أيها الإخوة الآن في أنحاء العالم كم من المشردين، وكم من المستضعفين، وكم من المظلومين، وكم من الناس الذين يبيتون في العراء. وليس بعيدا عنا ما يجري للمسلمين في فلسطين، فرج الله عنهم، وأرانا الله في أعدائهم من اليهود والنصارى الصليبيين عجائب قدرته وقوته، وهو القوي العزيز. نعود إلى أنفسنا نحن إذا الله من عليك فاحمد الله عز وجل. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، وكم ممن لا مطعم له ولا كافي ولا مؤوي. أيها الإخوة، الموضوع الحقيقة الذي طرحه الإخوان في الجمعية كبير. البيت الصالح أو البيت المسلم، صفات وآثار، لكنني أختصره حسب الوقت الذي طلب مني في دقائق ولا أطيل عليكم. بارك الله فيكم. أول دعامة يقوم عليها البيت المسلم هو صلاح الزوجين، صلاح الأب وصلاح الأم. ولذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل بناء هذا البيت أن نبحث عن المرأة الصالحة والزوج الصالح. قال صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لجمالها ولمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. ذات الدين إذا نظرت إليها سرتك، وإن أمرتها أطاعتك، وإن غبت عنها حفظتك. ذات الدين هي التي تقوم بحق الله فستقوم بحقك. ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا بالحرص على الزوج الصالح. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. مسألتين أيها الإخوة، دين وخلق. فلا يكفي أن يكون الإنسان مثلا عنده جوانب من الدين، لأن الخلق من الدين، لكن قد يكون بعض الناس عنده جوانب من الدين، يصلي ويصوم ويزكي ولكنه سيء الأخلاق. ليس هذا من نقص دينه، ولكن الدين التام هو أن يكون الإنسان على خلق وعلى دين. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. ولذلك أيها الأحبة، أرشد الله عز وجل الأولياء إلى الحرص على هذين الأمرين. هذا الأمر الأول الذي يقوم عليه البيت المسلم.
فكل منا أيها الإخوة يبحث عن صلاح نفسه ثم صلاح من معه. في مداخلة يا شيخ، الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن للرسول صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. التخلق طبعا من عناصر الدرس، لكنه لن يلقى هذه الليلة جولة في بيت النبوة، يعني ننظر في بيت النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان. ترى بيت النبي صلى الله عليه وسلم حجر، كل حجرة يد النبي صلى الله عليه وسلم تضرب في سقفها، وإذا سجد صلى الله عليه وسلم وعائشة معترضة في القبلة كفت قدميها حتى يجد مكان للسجود. لكن ماذا كان في هذا البيت من الوحي، من القرآن، من السكينة، من الإيمان، من قيام الليل، من الخوف من الله عز وجل. فالأمر الأول أيها الإخوة أن نحرص على صلاح أنفسنا نحن، ثم صلاح أهلنا. قد يوفق الإنسان بزوجة صالحة من البداية، وقد لا يوفق في البداية، فليحرص على صلاحها. تعرفون أيها الإخوة ما أعظم صلاح الزوجة والزوج؟ الدعاء. كم من زوجة صالحة ابتليت بزوج فيه ما فيه، ولما دعت الله عز وجل شرح الله صدره. وكم من زوج صالح ابتلي بزوجة ليس فيها ذلك الصلاح، فما زال على الدعاء حتى أصلح الله عز وجل له أهله، وأصلحنا له زوجه. الأمر الثاني أيها الإخوة، البيت الصالح يقوم على التقوى، وقد مر معنا قوله عز وجل: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان. إيش معنى تقوى من الله عز وجل؟ يعني أن أهل البيت كلهم يعظمون الله، تعظيم الله عز وجل، إجلال الله، الخوف من الله سبحانه وتعالى، تعظيم أوامره سبحانه وتعالى. ولهذا الله عز وجل قال عن البيت الصالح: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيش؟ بإيمان. يعني الذرية حريصين على الإيمان، الزوج حريص على الإيمان وأعمال شعب الإيمان. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين. فإذا أنت ولي الأمر أو أحد الأبناء أو الزوجة أصلح الموجودين، الله يرفع منازل كل هؤلاء إلى منزلتك، وتكتمل هنالك النعيم والسرور بدخول جنات النعيم. أيها الأحبة، من دعائم صلاح البيت كثرة الصلاة في البيت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أفضل صلاة الرجل في بيته إلا المكتوبة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، صلوا في بيوتكم. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الفريضة في المسجد: يا أيها الذين آمنوا واركعوا مع الراكعين. لكنه صلى الله عليه وسلم كان يتنفل في بيته، كان كثير الصلاة في بيته صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام: صلوا أيها الناس في بيوتكم فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة، متفق عليه. وفي البخاري قال صلى الله عليه وسلم: اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم ولا تتخذوها قبورا. وفي صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته، فإن الله جاعل في بيته من صلاته خيرا. ما تدري، يمكن صلاح أبنائك وزوجتك بسبب صلاتك في البيت. ولهذا أهل الجنة يوم القيامة ماذا يقولون؟ يقولون: إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم، إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من شهد له 4 من أهله أو جيرانه بخير دخل الجنة. صلاح الإنسان يظهر في بيته. ولذلك إذا رآك أهل بيتك كثير الصلاة، كثير الطاعة، كثير الذكر، لا شك أن هذا ينطبع على أهل البيت. إذا رأوك من أهل الغفلة والغيبة والنميمة والتفريط في فرائض الله عز وجل، فهكذا سيكون أهل البيت، هكذا سيكون أهل البيت. ولذلك فإن الله عز وجل أمرنا أن نقي أنفسنا وأهلينا نارا وقودها الناس والحجارة، فكل أهل بيتك قدوة صالحة. كذلك أيها الإخوة، من دعائم البيت الصالح كثرة الذكر فيه.
ولذلك يتعلم الرجل والمرأة والولد الصغير والبنت والأولاد جميعا يتعلمون الأذكار: ذكر الدخول إلى البيت، ذكر الخروج من البيت، ذكر الخلاء، ذكر الطعام. النبي صلى الله عليه وسلم كان على الطعام وكان بجواره أعرابي، وجاءت طفلة صغيرة كأنما تدفع، يعني كان واحد من وراها يدفها، فإذا بهم يضعون الأعرابي يضع يده في الطعام فيمسك النبي صلى الله عليه وسلم بيده، ويأتي الطفل هذا ليضع يده في الطعام فيمسك النبي صلى الله عليه وسلم بيده الثانية، وقال: إن الشيطان لا يستحل الطعام لا يذكر اسم الله عليه. هذا الأعرابي يبغى يأكل بدون يسمي، والصغير هذا يبغى يأكل أيضا بدون يسمي، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: والذي نفسي بيده إن يده في يدي في يدهما، يعني إن يد الشيطان ليأكل مع يدي في يديهما، هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا يا إخواني نعلم أهل البيت ذكر الله عز وجل. وقد ذكرت لكم قول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والذي لا يذكر الله فيه كمثل الحي والميت. الدعامة الخامسة للبيت الصالح العلم والعمل، فيجب علينا في بيوتنا أن نتعلم دين الله، نتعلم كيف نتوضأ، كيف نصلي، كيف نغتسل من الجنابة، كيف نصوم، كيف نزكي، كيف نبر آباءنا، كيف نصل أرحامنا، كيف نؤدي حق الله عز وجل. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه، هذا من تعظيم حرمات الله. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نتعلم كيف نعبد الله عز وجل على بصيرة، قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. أيضا من الدعائم المهمة في البيوت أيها الإخوة الحياء. يستحي الرجل من أهله، والابن يستحي من أبيه، والزوجة تستحي من زوجها. الحياء كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يأتي إلا بخير، وإذا انتشر في البيت الحياء فإن حتى أسرار الأسرة تكون محفوظة. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم ذم الرجل تفضي إليه زوجته أو يفضي إليها ثم يصبح يكشف سرها أو تكشف سره، هذا مما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. يقول المقصود أيها الإخوة أن يكون في البيت خلق الحياء، والحياء أولا بالدرجة العليا الحياء من الله. ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: يا رسول الله كيف؟ قال: أن تحفظ الرأس وما وعى. الرأس وما وعى، الرأس فيه العين، فيه الأنف، فيه اللسان. أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، وتذكر البيت الموت والبلا. هذا الحياء من الله عز وجل. ثم كذلك يصير في حياء بين أهل البيت حتى في العورات، في اللباس، في نحو ذلك، في الاستئذان. الله أمر حتى داخل البيوت بالاستئذان، وحتى الأطفال إذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. حتى النبي صلى الله عليه وسلم تستأذن على أمك، تستأذن حتى على زوجتك. النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله الرجل: أيستأذن على أمك؟ قال: أتحب أن تراها عارية؟ قال: لا. قال: فاستأذن عليها. هذا كله من تربية البيت المسلم على الحياء. أيضا من الدعائم المهمة أيها الإخوة للبيت المسلم التعاون على البر والتقوى. فتجد أن البيت كله يتعاونون، ولو كان فيهم واحد مقصر إلا أن الجميع يحملونه معهم، فما بالك إذا كان أكثر البيت مقصرين. ولهذا يا إخواني التعاون على البر والتقوى هذه شعار هذه الأمة. الله عز وجل وقال: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. جاء في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل فإذا أوتر قال: قومي فأوتري يا عائشة. هذا يا إخواني من إيش؟ من التعاون على البر والتقوى. تأمر أهلك بالصلاة. الله عز وجل لما يصف إسماعيل عليه السلام قال: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة
وكان عند ربه مرضيا. وفي سورة طه يقول عز وجل في آخرها: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. ثم أيضا يتحلى من فيه خير في البيت من أب وأم وزوجة وأولاد، من فيه خير يتحلى يا أخواني بطول النفس. ممكن تأمر مرة مرتين و10 و20 ولا تجد تلك الاستجابة، خاصة في الزمان هذا الذي شغلت فيه العقول كثيرا وتشتتت بسبب وسائل التواصل والجوالات، فأصبح حتى بعض الناس تحدثه ولا يعي. هذا يحتاج منك إلى جهد أكثر، ويحتاج يا إخواني إلى الدعاء ثم الدعاء. أيضا من دعائم البيت الصالح إكرام الجار والضيف، ولذلك فإن من سمات البيت المسلم الصالح القيام بحقوق الجيران وحقوق من يدخلون إلى البيت من الضيوف، ويتواصى أهل البيت على ذلك بشاشة الوجه وحسن الاستقبال. هكذا كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الأخير وأختم به حتى لا أطيل عليكم: المحافظة يا أيها الإخوة على الفطرة السوية، بمحافظة الرجل على رجولته والمرأة على أنوثتها، ويصان الأولاد عن التشبه بالنساء، ويصان البنات عن التشبه بالأولاد والرجال. في زمن أصبح يعني التشبه هذا أمر بسيط، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. بل أصبح في بعض البيوت أن البنت نفسها اهتماماتها اهتمامات الشاب، حتى شكلها حتى طريقة كلامها في بعض البيوت. فهذه مثل هذه الأشياء تحتاج من ولي الأمر أو الأب أو الصالح في البيت أنه يراعي أن يحافظ هذا البيت على الفطرة. من خصال الفطرة أيها الإخوة قص الأظافر، حف الشارب، إعفاء اللحية، هذه من خصال الفطرة. غسل البراجم، المضمضة، الاستنجاء، ترى هذه كلها من خصال الفطرة. نتف الإبط، حلق العنب، ما فيها لا حياء في الدين. نعلم أولادنا ونعلم أنفسنا كلنا كيف نحافظ على فطرنا، كيف نحافظ على ديننا، على أخلاقنا. يحافظ الرجل على أنه رجل، والمرأة تحافظ على أنها امرأة، تكون اهتماماتها وتطلعاتها هي اهتمامات البنات. كل هذه الوسائل أيها الإخوة جديرة إن شاء الله أن تخرج بيتا صالحا يذكر أصحابه ربهم فيذكرهم الله عز وجل في من عنده. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حين يذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. وهذا فضل الله عز وجل. أنت كلما اقتربت من الله اقترب منك. من تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا، ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا. وإذا أتيت الله عز وجل وأن تمشي وتجاهد نفسك في الوصول إلى رضاه وطاعته عز وجل، أتاك فضله وجوده وكرمه هرولة. فضل الله عز وجل علينا عظيم. نسأل الله عز وجل أن يصلح سرائرنا وظواهرنا وبواطننا، وأن يصلح بيوتنا ونياتنا وذرياتنا، وأن يحفظ لنا ولكم ديننا وأمننا وإيماننا، وأن يوفق ولاة أمرنا لطاعته ورضاه سبحانه وتعالى، وأن يحفظ المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وأن يدفع عن المسلمين في كل مكان الحروب والشرور والآفات والفتن والشبهات والشهوات. أسأل الله أن يبارك فيكم وفي مجلسكم هذا وفي مسجدكم هذا، وكما جمعنا في بيته أن يجمعنا وإياكم في جنات النعيم. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.